حلقة الكوريلا بهديها مين؟ عزوز. ولد خالد لطيفة. انت مكلمني قبل شوي، بسم الله. اي، هو انا مكلمه، هو يعني قلت انا استغربت، انا مكلمه امس قلت تعال، قال لا لا. إيه. بترجع. انا كلمته، ايش قلت له؟ قلت له تعال انت وامك عندنا. إيه. حلو، قال له مدري وش هو، بشوف ذاك انت يا عمري تكفى. اسمع، هو قلت له هو شو، انت بتروح المطار، حلو، بتروح المطار رايح، تعال سيروا علينا. حلو، اللي بودون اخته بالمطار، قلت تعال سيروا علينا تقهووا وزي كذا، فاذا جاء انا شبي ابيك تاخذه، قل بنروح نجيب قهوة ونرجع، بوري امه السيارة ونسولف معها وزي كذا، بعدين النادي ابي امه اول شيء تفهم الموضوع يعني إيه. ويستاهل. والله انه يستاهل، عزوز يستاهل. اي، وخصوصا انه هو كان ناوي يشتري سيارة الفترة هذه، فانا قلت بسبقه، قلت لا دام السيارة ذي موجودة ان شاء الله انه يقبلها. اي والله ابو. فانت تشغله على بال نضبط السيارة ونزينها. اسمع عمر، بذمك ما تقول له شيء. عزوز، انت تعرفني كاتم الاسرار. اعرفك، اي، انا عشان كذا قلت لك. إيه. شفت؟ فنبي نفاجئه مفاجاة حلوة ويستانس وينبسط. يا عمري الله يعزك. تحب راسي انت؟ الله يغني، لانه صدق والله عزوز زي اخوي، ترى عزوز الخاص. اخونا. اخونا. إيه. يحتاج، إيه، صدق. يعني بس لكن عرفت قريب مني مرة. وعشان اذا دقينا عليه قلنا تعال الرياض. إيه، ما يقول ما السيارة مع اخوي، السيارة ما ادري وش. ايه، مو يجي عليك. على طول. إيه. ابو داحم ما قصر، الله يبيض وجهه، اعطيته السيارة قلت له بيك خليها عندك وضبطها وزينها على بال اخلص شغلي، وما قصر الله يعطيه العافية. ناظره، شوفوا ضبطناها وغسلناها وزيناها والحمد لله السيارة على اكمل وجه. اسمع، صارت سيارة عروس. صح؟ والله بيض الله وجهكم. هلا بقلبي، ايش اخبارك؟ طيبة؟ طول عمرك، اخبارك طيب؟ اخبار طيبة؟ خير، شنو عندنا الله يسلمك. طيبين؟ بس تبي اعلمك ليش انا متاخر؟ ليش؟ تعال. اللهم اجعله خير يا رب. كيف؟ ايش فيس خايفة؟ مبروك. ها؟ مرعوبة. طيب، شوف، بطلب منك طلب اول سم. شيء. قولي والله ما تردني. والله ما تردني؟ إيه، لا قولي والله ما ردك. اي والله ما ردك، ابشر بالخير. تعالي. هذه العزوز لدس. لا. والله العظيم. اذكري الله، اذكري الله، اذكري الله. الله يسعد قلبك. آمين. الله يسعد قلبك. آمين. الله يسعد قلبك. آمين. الله يرزقك ان شاء الله رزق ما حسبت له حساب يا رب العالمين. آمين يا رب. الله يرفع يفرج قدرك. همك، طول عمرك يا بعد يا روح. رب. والله العظيم ان اقل شيء قدمه عزوز اخوي، وقلت له تراني احبه. يستاهل ابو العز. يا بعد روحي. cute. لا تقول خلاص. الله خطيب طلع عليه. يسعد قلبك دنيا واخره يا رب. امين يا رب العالمين. بالجنة ان شاء الله يا آمين. رب يا كريم. والله انكم تستاهلون واقل شيء والله. الله يسعد قلبك ويغنيك. يا حبيبتي. يا يلا هذا خليها تتبارك قبل لا ياخذها عزوز، عزوز ترى للحين ما يدري. كريم طول عمرك يا رب دنيا واخره. امين يا رب العالمين، امين. ها عذرتيني على التاخير؟ الله يسعد قلبك. آمين. خلاص ما عذرت، قاعد اتكلم بكره. يا حبيبتي الله يطول عمرك يا رب. يا رب يا آمين يا رب العالمين. واسع فضله يا رب العالمين. تقولي بفضي نفسي. امس. اكيد بتجي عشان افضي نفسي. طب انا مفضي نفسي انا يا ابو العز. وين مفضي نفسك وتقابلني الساعة 11 وانا بمشي؟ نفسك وتقابلني الساعة 11 وانا بمشي. استهبل. لا تقابلني تكفى، ارك فوق. تعال كم لي؟ نعم كم لي انتظرك؟ يا اخي انت سؤال، انت ما تستحي على وجهك. ليه؟ 3 ساعات ملطوعين وعشان 5 دقائق منفس. مو 5 دقائق ابو العز، بس ليه؟ كم دقيقة؟ ولا 6 دقائق قاعد دق صارخ. يدقدق ورا بعض، يدقدق يدقدق. تعال تعال، تدري مشتكي لامك؟ لا والله. والله مشتكي لها قسم بالله. على وش؟ انك اذا اعطاني. يا اخي استع على وجهك، 3 ساعات ملطوع ما اشتكيت لحد. انا ما اشتكيت لحد انا. تعال تعال. كيف تروح تشتكي؟ على البركة. قسم بالله. لا. والله العظيم. لا والله. والله انت اخذها والله. لا والله. والله العظيم انها لك خلاص. لا عزوز. تعال يا ابو العز. والله العظيم. مبروك! قسم بالله. لا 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 لا. استاهل. يا حبيبي العز والله انك تستاهل، والله انك تستاهل. هي قروشني عزوز كل شوي يقول خل نروح البيت، خل نروح البيت. قلت يا ابن الحلال اصبر اصبر مو الحين. يا حبيبي العز والله قسم بالله اني صادق. يا حبيبي. والله يلعنك. الله يبيض. يا حبيبي يا حبيبي يا ابو العز. الله يبيض. يا الله بعد. وجهك. شوف والله جالس أرجع. يا حبيبي تستاهل والله، سامحني على قصور والله العظيم انه مو بحقك يا ابو العز. والله ما من قصور، الله يبيض وجهك ما قصرت. الله يسلمك. جالس ارجف والله. والله تستاهل. تستاهل والله. يلا خلها تتبارك. نروح البيت يقول مشينا الملحق، مشينا الملحق. سبحان اصبر اصبر. يعني خل ملعقة تسدح. الله يبيض. والله حبيبي. ما شاء الله. ها مضبوطة؟ مظبوط. الله يبيض وجهك ما قصرت. يا حبيبي عزوز يا حبيبي. الله اول شيء خلينا نسلم على امي اول شيء، حتى والله الان ترجف وتلف عليها الكاميرا. يا حبيبي عزوز انا قمت ارتجف انا ما يدري. يستاهل ان شاء الله. يستاهل والله. ان شاء الله يطول عمرك. يستاهل يا ابو العز. يا حبيبي عزوز. الله يوفقك يا رب، الله يوفقك ان شاء الله من اعلى الى اعلى. الله يسعدك. من أعلى- امي تسوي متخرج قوم من اعلى لاعلى. ان شاء الله قريبا. ان شاء الله. يا حبيبي يا حبيبي والله انك تستاهل يا عزوز. والله ما ادري ايش اقول لك، لخمتني. ها قسم بالله اتاخر الحين عادي. قطعني الحين. طيب. طيب بجيب لها ابشر. جيب لها الحين ما جيب الحين. والله انك ما قصرت. يا حبيبي عزوز يا عمري انت تكفى. والله انك ما قصرت، الجميل بيقعد في بطني لين اموت. يا حبيبي اقسم بالله يا ابو العز. يا حبيبي عزوز. والله العظيم لو اسوي اللي اسوي ما أخرج. لا والله العظيم انه مو بجميل يا عزوز، والله اقسم بالله إنه جميل. عزوز والله الله يلعنك. دق ذبي. يا حبيبي عزوز والله ما تستاهل. قصرت والله. والله انك تستاهل والله يا تستاهل حبيبي. يا أبو اقسم بالله العز انه والله. في خاطري من زمان، من يوم قعدت ذاك الفترة قاعد تقول بشتري سيارة، شفت قلت ودي اسبقه فيها، ودي ان شاء الله ربي يقدرني واسبقه فيها. انت سابقنا في كل شيء. اي والله ما يا يحتاج. حبيبي. عزوز راعي الاول. اي يا والله. حبيبي والله تسلم. بيض الله وجهه ما قصر مع الكل. اي والله. تستاهل الله يسعد قلبك تستاهل.